fait? C'est toi qui as tabassé mon fils comme ça? Il n'a pas ton âge? Eh, où allez je viens d'investir dans la tabaye ou à ce propos? Libérez ou l'équipe? C'est une raison de le frapper comme ça? Semaï. قلت لك راه يجي فزدنا هنايا ما راش حاسب روحو في باريس فهمتي حنا صرفوا ناس حجاج غادي نقول لك حاجه فهمتي البنت على جالو ما راهيش تروح للليسي فهمتي ايتي اوفر انكور تا غراند غال يا واحد الحلوف قول جا راجل كيما انت ما تحشاش روح شوف نتاجك يما لا راح يجيب لي واحد انت يجي لي انت يا امراه ارواح ارواح ضرب لي بدماغ فيا فيا ندوني الكوتات فيا حلوف انت اسمع درتي عليا يا وجه يا شيخ تنال خلنا نضرب نصرعك هيا ذهبي ذهبي انا اللي قلت لك وقتك في الزرقاء يا واحد الخامس يا واحد الستوت يا اللي موفي فيا يا اللي تدي ودي احكي وحدك يا عبد احكي وحدك هيا لك شي قالوا خامس يا لك شي انا اللي قلت لك وقتك في الزرقاء يا واحد السالوبري يا اللي